شعيرة غسل نعال اللطامة الذاهبين إلى السجود إلى قبر الحسين. كما عرضنا في مقاطع كثيرة سابقة، هؤلاء الذين يلطمون ويطبرون ويصرخون، الذين يشوهون صورة الإسلام، من الشعائر عند الشيعة غسل أقدام هؤلاء والتبرك بما غسل من أقدامهم. سنرى الآن شرطي سيستاني من أتباع السيستاني وهو يوقف هؤلاء من أجل أن يغسل أقدامهم متبركا بغسل أقدام هؤلاء اللطامة. بس بحسين لك خيعونا خدام لحسين ويعرفونا، خلى يسمعنا لي ضدك والجحاد، انت غايتنا واصل مضموننا انت. أي ذل وهوان أصبح لهؤلاء الجنود منذ أن أصبحت العراق تحت حكم الملالي والمعممين. شعائر حسينية أم وساوس شيطانية؟